يا أول من أطلق علي الاسم، يا أول من أطلق علي الاسم، وآخر ست ماتت من الغرام فيا، يا ذات الجلالة والقرار والحسم، يا نعمة من ربنا من حظ جت ليا. أمي بتسأل عامل إيه وأخبارك ووصل لفين بيك الدور، أنا يا ستي لا ليا نهج ولا دستور، وماشي في الحياة بطولي رئيس نفسي وقراراتي، وبلبس ياما غلطاتي، وعادي تقدري تقولي إني يعني حد عبيط بيضحك عادي للدنيا مع إنها نازلة في تلطيش. رجع من رحلة الجامعة فجأة اتخبط في سنة الجيش، وخلص جيش وهيبدأ يقول خلصت والوحدي، ويبدأ يفتح الجناحات ناوليني طموح وعدي وشوفي كم الإنجازات. كان فاكر إن الدنيا خفيفة، غريبة حياته والله، لسه يدوب بيقول يا وظيفة، فجأة صاحب عمره بيمشي وقال له يا صاحبي خلاص نتفارق. مؤمن مات وصاحبنا ساعتها ما كانش شيء معاه ينفارق، وقعد يقول ليه وشمعنا، الموت بيخطف مني حبايب، وكلام كتير كده ملهوش معنى، يعني ما بيرجعش الغايب، ولكنه كلام طالع من وجعه. تعرف يا فلان أكتر شيء في الدنيا دي وجعه هو الموت، خدبوه منه في سن صغير، وكان يوم حفل اليتيم خجلان، أمه تلبسه ده طويل ده قصير، وأنا مهما لبست هكون عريان، ما خلاص يما الوالد راحل، سابني معاكي وسابني الراجل، لكن سابني ومشي ليه بدري؟ تعرف يا ابني العمر هيجري، وبكرة تكبر ترفع اسمه، وأبوك ساعتها هيفرح جايز، أصل الموت لو كان خد جسمه فروحه هتحسها لو عايز، أنت بس تقول يا أبويا وبقى فضفض واحكي كتير، هتلاقيه في الحلم يجيلك أو يجيلي ويبقى خير. أصل الناس دي يا ولدي طهرة، رؤيتهم بس في حلم غنيمة، تعرفي يما بإنك زهرة قوية لكن ما انتيش سليمة، حاسة الغربة جوا بيوتك، مهما ضحكتي في وشي يا حجة بيبان كتير قوي خوف في سكوتك. بدعي ربنا يخليكي ليا، وانت ادعي ربنا يخليني ليكي، واكبر واجيب الدنيا دي جنب الجنة تحت رجليكي، وتعيشي أميرة وملكة يا أمي، 9 شهور شايلاني فوق حملك، 9 شهور شايلاني فوق حملك، 9 شهور والآه في حملك، كانت تطلع وتقول يا رب يجي واشوفه والمس ايده، واما جيت للدنيا لقيتك فرحي وجنة ربي وعيده. سابني أبويا ليكي وكنتي قادرة يا أمي تشيل الشيلة، تعليم وهم سفر وفسح، كبرت معاكي وكنتي جميلة، جميلة في ضحكك وفي حزنك، وجميلة يا ست الناس حضنك، بحسه مغبأ بحسه ملجأ عن كل الدنيا الشريرة. يما بكرة لما هكبر نفسي أعملك حاجة كبيرة، تقولك شكرا على تربيتي، وإن حضنك هو بيتي، وإنك صنعتيني على عينك. يما لما باجي البيت قبل ما بدخل بسأل فينك، انت كنز عظيم وحالة جميلة قوي، واستحالة حد يقدر يوفي حقك، يما الحنان والعفو عند المقدرة، يما الحنان والعفو عند المقدرة، يما الصبا وام السنين وام الكبر، يما الحاجات لو فيها سنة كركبة تتلم فورا، وده عشان صوتك حضر. كنتي بميت ألف راجل كنتي حجر، صلبة وقوية وكل ما بشوفك بهابك، كنتي ولي الأمر ده لإن القدر قاسي خلاكي سخرتي ليا شبابك، تحت عمري وتحت أمري، يما عمرك منه عمري ومنه 100 آه ووجع، يما شكلتي حياتي بالحنين وبالدلع، بشوف عيال شايلة هموم كتير، أتاري قلبك شال كتير علشان جدع، وقصدة تباني بتتحكي وتقولي خير، يما ما حبيتش ولا مرة هحب غير، إن أشوف الضحكة على وشك يوماتي، يما زرعت الضحكة من صغري في قلبي، وكل اللي جاي سائلني عن سر في حياتي، تقابل الهم تضحك، والله ما هو ذنبي، ده ذنب واحدة عظيمة قادرة تربي فيا، كل ملامح الهدوء وسط الهموم، قادرة بعينيها توسع السكة عليا، وتغمي عيني عن همومي كل يوم، وتقولي افرد في الجناح افرد وطير، بتقولي افرد في الجناح افرد وطير، ما تشيلش هم ما دمت عايشة ليك وبيك، كل اللي ربك يقضي بيه يا ابني خير، حتى لو حان البلاء ونزل عليك، للدنيا كف أنا لأمي كفوف، للدنيا كف
أنا لأمي كفوف ما زلت أعمى ورافض أشوف الدنيا غير بعيونك أنتي، يما طعم البيت مرار لو مرة غبتي، قالولي مدلعاك بتحبك ما يعرفوش إن أنت حبيبتي، وبقولها ونفسي يسمعوا إني بحبك هفضل أحبك، وحق المحب على الحبيب يدلعه.